أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. في هذه الأيام أتناول سيرة النبي صلى الله عليه وسلم في غزوة أحد، ومن هذا المنطلق أقدم لكم مزيدا من التفصيل وأقول إن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان أقرب إلى العدو، وثبت معه 15 رجلا، و8 منهم كانوا من المهاجرين، وهم سيدنا أبو بكر وسيدنا عمر وسيدنا طلحة والزبير وعبد الرحمن بن عوف وسعد بن أبي وقاص وأبو عبيدة ابن الجراح، و7 منهم كانوا من الأنصار، وهم سيدنا حباب بن منذر وأبو دجانة وعاصم بن ثابت وحارث بن الصمع وسهل بن حنيف وسعد بن معاذ، وقال بعضهم سعد بن عبادة ومحمد بن مسلمة، وبعضهم قالوا إن 30 شخصا ثبتوا أمامه صلى الله عليه وسلم، وكان كل واحد منهم يتمنى أن يكون وجهه أمام وجه النبي صلى الله عليه وسلم ونفسه أمامه صلى الله عليه وسلم، ويقول له فداك نفسي يا رسول الله. وفي رواية أنه بقي مع النبي صلى الله عليه وسلم 11 شخصا، ومنهم طلحة بن عبيد الله وفي رواية أن المشركين حين حاصروا النبي صلى الله عليه وسلم كان معه 7 من الأنصار و1 من قريش. وفي رواية أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بقي وحده في 9 أشخاص، كان 7 منهم من الأنصار و2 من قريش، وكان حضرته صلى الله عليه وسلم عاشرهم. رأينا أن عدد الصحابة الذين ثبتوا مع النبي صلى الله عليه وسلم ذكر مختلفا في شتى الروايات، وخلية البحث كتبت هنا ملحوظة أن عدد 30 مذكور، فيمكن أن نقول إن هذا العدد كان يتغير بحسب الوضع، فمن رأى 15 ذكر 15، ومن رأى عددا آخر ذكره. فكان الصحابة يأتون إلى النبي صلى الله عليه وسلم ويبتعدون عنه بحسب الوضع، لذا كان العدد يتغير، وهذا ما يبدو صوابا. فقد ذكر هذا التفصيل في الخطب السابقة، أن الصحابة كانوا يتقربون إليه صلى الله عليه وسلم
ثم ينتشرون جراء الهجوم ثم يجتمعون. الحق باختصار أن الصحابة قدموا نموذج الثبات العظيم، ولم يكن أحدهم يخاف الموت مطلقا. وورد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بايع يوم أحد جماعة من الصحابة على الموت، فحين هزم المسلمون في ظاهر الأمر ظلوا ثابتين ويدافعون عن النبي صلى الله عليه وسلم مخاطرين بنفوسهم، حتى استشهد منهم البعض. فقد بايع على يده 8 أشخاص، وأسماء هؤلاء المبايعين السعداء كما وردت في روايات، وهي سيدنا أبو بكر رضي الله عنه، وسيدنا عمر رضي الله عنه، وسيدنا علي رضي الله عنه، وسيدنا طلحة رضي الله عنه، وسيدنا الزبير رضي الله عنه، وسيدنا سعد رضي الله عنه، وسيدنا سهل بن حنيف رضي الله عنه، وسيدنا أبو دجانة رضي الله عنه، وسيدنا حارث بن الصمع رضي الله عنه، وسيدنا حباب بن منذر رضي الله عنه، وسيدنا عاصم بن ثابت رضي الله عنه. وفي الخصائص العشرة للعلامة الزمخشري أن سيدنا الزبير ثبت مع النبي صلى الله عليه وسلم يوم أحد بكل شجاعة، وكان قد بايع النبي صلى الله عليه وسلم على الموت في ذلك الوضع، أي كان قد عاهده أنه لن يتركه حتى لو مات في سبيل ذلك. يقول سيدنا ميرزا بشير أحمد رضي الله عنه في كتابه سيرة خاتم النبيين عن ثبات الصحابة وفدائهم: الصحابة الذين كانوا قد التفوا حول النبي صلى الله عليه وسلم يعجز التاريخ عن الاتيان بنظير شجاعتهم وإخلاصهم، فقد كانوا يطوفون حوله صلى الله عليه وسلم كالفراش حول قنديل، وكانوا يخاطرون بأرواحهم ويتلقون كل هجم عليهم، ويحفظون النبي صلى الله عليه وسلم ويهاجمون العدو في الوقت نفسه. ولكن بضعة أولئك المخلصين إلى ما كان يمكن أن يقاوموا السيل العظيم الذي كان يتقدم إليهم كل لحظة كالأمواج الخطيرة من كل طرف وصوب. فكانت كل موجة لكل هجمة للعدو تجرف المسلمين بعيدا، ولكن كلما هدى الوضع اجتمع المسلمون المساكن مقاتلين حول سيدهم الحبيب، وكان الهجوم أحيانا خطيرا حيث بقي النبي صلى الله عليه وسلم وحده عمليا، فقد طرأ عليه وقت بقي فيه حوله 12 رجلا فقط، وفي وقت آخر كان معه رجلان فقط. ومن هؤلاء المخلصين ذكرت بوجه خاص أسماء سيدنا أبي بكر وعلي وطلحة والزبير وسعد بن أبي وقاص وأبي دجان الأنصاري وسعد بن معاذ رضي الله عنهم. وبذلك يتضح حقيقة العدد المختلف للصحابة الذين ثبتوا مع النبي صلى الله عليه وسلم في مراجع مختلفة. فكما قلت سابقا إن هذا العدد كان يزيد وينقص بسبب هجمات العدو. يقول سيدنا المسيح الموعود عليه السلام ردا على إحدى اتهام النصارى على النبي صلى الله عليه وسلم أنه أجاز الكذب أو البيان على عكس الحقيقة. من هنا يثبت النموذج الأسمى لتعليم سيدنا ومولانا النبي صلى الله عليه وسلم.
إذ أنه أمر باجتناب الطهورية قدر المستطاع التي ظل يسوعكم يستخدمها طول حياته كما يرضع الطفل حليب الأم. التورية لغة أن يتكلم المرء بلسانه عكس ما يخفيه في القلب، أي أن ينطق بقول ذي معنيين. ووضح المسيح الموعود عليه السلام كلمة التورية أكثر وقال: يذكر أمر بأمثلة أو استعارات مخافة الفتنة أو حفاظا على السر لحماية مصلحة ما، فيفهمه العاقل ولكن لا يفهمه الجاهل، ويذهب خاطره إلى أمر آخر لم يقصده المتكلم، أي أن ينطق المرء بحكمة كلاما لا يكون كاذبا ويكون له شتى المعاني، فيفهم العاقل المقصود ولا يدركه سفيه، ويذهب خاطره إلى اتجاه آخر. ولكنه عليه السلام قال في الوقت نفسه إن ذلك كما ورد في الأحاديث ينافي أسمى مدارج التقوى. فقد فصل حضرته عليه السلام الموضوع، لذا من المستحيل أن يكون النبي صلى الله عليه وسلم قد أجاز الكذب. أما معتقدات النصارى فملخص ما كتبه حضرته عليه السلام أن الذي اتخذوه إلها قد تكلم على عكس الحقيقة على أبسط الأمور. باختصار، قد قال حضرته عليه السلام في تفصيل ذلك: لقد أمر النبي صلى الله عليه وسلم باجتناب التورية قدر المستطاع لكي لا يماثل مضمون الكلام الكذب حتى في صورته الظاهرية. ولكن ماذا نقول وماذا نكتب إذ لم يستطيع يسوعكم أن يلتزم الصدق على هذه الشاكلة؟ كان يجب على من يدعي الألوهية أن يظهر في الدنيا كالليث، لا أن يتخذ من التورية عادة طول الحياة، فيتوفه بكلمات شبيهة بالكذب، مبرهنا بذلك على أنه لم يكن من جماعة الأفراد الكمل الذين يتصدون لأعدائهم غير مكترثين للموت ويتوكلون على ربهم توكلا كاملا. فالذي تصمونه إلها فقد ظل يوظف التورية طوال حياته، ولا يظهرون الجبن في أي مقام. وإنه لا يثير بكائي أنه إذا اعترض أحدهم على ضعف هذا اليسوع ولجوئه إلى التورية التي لا تختلف عن الكذب كثيرا، فبما نرد عليه؟ وإنني حين أرى سيد المرسلين صلى الله عليه وسلم يقول في غزوة أحد حين بقي وحيدا أمام السيوف المسلولة عليه: أنا محمد ونبي الله وأنا ابن عبد المطلب، وفي الطرف الآخر أنظر إلى يسوعكم يعلم تلاميذه مرتعدا مخالفا للواقع ألا يخبر أحدا أنني يسوع المسيح، رغم أن ذلك لم يكن ليؤدي إلى قتله. أغرق في نهر دهشة وأقول في نفسي: يا رب، هل كان هذا الشخص الذي هذا حال شجاعته يدعى نبيا أيضا؟ لقد أبدى حضرته هذه الدهشة من سيدنا عيسى عليه السلام كرد إلزامي، ولا يعني بتاتا أن حضرته لم يكن يؤمن بأنه نبي، فلم يقصد من قوله هذا أن عيسى عليه السلام ليس نبيا، وإنما قصد أن النبي الذي تقدمونه في هذا الوقت تصفونه بأنه ابن الله، وهذا هو حاله بحسب ما ورد في كتبكم. فكيف تعترضون على النبي صلى الله عليه وسلم قائلين إنه أجاز الكذب والجبن؟ قال ابن إسحاق إن رسول الله صلى الله عليه وسلم حين غشيه الكفار قال:
من رجل يشري لنا نفسه؟ فقام زياد بن السكن في 5 من الأنصار، وقال البعض إنما هو عمارة بن يزيد بن السكن. فقاتلوا دون رسول الله صلى الله عليه وسلم بشجاعة، وكانوا يقتلون دونه رجلا رجلا حتى كان آخرهم زيادا أو عمارة. فقاتل وأصابتهم عدة جروح. ثم فاءت فئة من المسلمين فدفعوا المشركين عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال صلى الله عليه وسلم: ائتوني بزياد بن السكن. فجيء به وكان يلتقط آخر أنفاسه، فقال: أدنوه مني. فأدنوه منه، فوصده قدمه، فمات وخده على قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المباركة، وبه 14 جراحة. يقول حضرة ميرزا بشير أحمد: عندما هجمت قريش كموجة جارفة، قال النبي صلى الله عليه وسلم: من رجل يشري نفسه في سبيل الله عز وجل؟ وتناهى هذا الصوت إلى آذان أنصاري، فتقدم بولد مع 6 من الأنصار، فقاتلوا دون النبي صلى الله عليه وسلم، واستشهدوا واحدا تلو الآخر، وكان رئيسهم زياد بن سكن. وبعد أن خفت هجمات الكفار الخطيرة هذه، ورجع الصحابة الآخرون واجتمعوا حول النبي صلى الله عليه وسلم، قال: احملوا زيادا إلي. فأتوا به ووضعوه أمام النبي صلى الله عليه وسلم، وكان فيه رمق وهو يلتقط آخر أنفاسه، فرجع رأسه بصعوبة بالغة، ووضع وجهه على قدم النبي صلى الله عليه وسلم، ففاضت نفسه. وورد عن استشهاد مصعب بن أمير رضي الله عنه أنه كان يقاتل دون رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى استشهد قتله ابن قمئة. ورد في التاريخ أن مصعب بن أمير حامل لواء المسلمين يوم أحد أدى حق حماية اللواء على أحسن وجه. كان حامل اللواء يوم أحد، فهاجمه ابن قمئة وهو على حصانه، فضرب يد مصعب اليمنى فقطعها، فأخذ اللواء بيده اليسرى، فقطع ابن قمئة يده اليسرى، فحنى مصعب على اللواء وضمه بعضديه إلى صدره، فحمل عليه ابن قمئة الثالثة فأنفذه في صدره، واندق الرمح، ووقع مصعب، فابتدره رجلان من بني عبد الدار، سويبط ابن حرملة وأبو الروم. وأخذ أبو الروم اللواء، فلم يزل في يده حتى دخل به المدينة حين انصرف المسلمون. هذا ما ورد في أحد كتب التاريخ، بينما ورد في رواية أن النبي صلى الله عليه وسلم أعطى عليا اللواء بعد ذلك. يقول سيدنا ميرزا بشير أحمد في بيان هذه الواقعة: كان جيش قريش قد حاصر المسلمين من كل جهة، وكان يتقدم بغاراته المتتالية، وكان من المحتمل أن يتدارك المسلمون أمرهم في هذا الوضع أيضا. ولكن كارثة حلت، حيث إن مقاتلا جريئا من قريش يدعى عبد الله بن قمئة هاجم حامل لواء المسلمين مصعب بن عمير، فقطع بسيفه يده اليمنى، فأمسك مصعب اللواء بيده الأخرى وتصدى لابن قمئة، ولكنه قطع يده الأخرى أيضا بضربة أخرى، فأمسك مصعب الراية الإسلامية بعضديه وضمها إلى صدره، ولكن ابن قمئة هجم عليه ثالثة فسقط مصعب شهيدا، فحمل الراية أحد المسلمين فورا، وكان مصعب يشبه النبي صلى الله عليه وسلم قامة وبنية، فظن ابن قمئة أنه قتل محمدا صلى الله عليه وسلم، ومن المحتمل أنه أشاع ذلك كيدا وخداعا.
على كل حال، عند سقوط مصعب شهيدا صاح ابن قمئة: لقد قتلت محمدا صلى الله عليه وسلم. فأفقد هذا الخبر المسلمين صوابهم وتشتت جمعهم. وكما سبق بيانه، فإن تهاون بضع لحظات من قبل بعض المسلمين في ساحة أحد بدل انتصارهم إلى هزيمة مؤقتة. ولكن رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهو الذي يعد أفضل قائد حرب وصاحب قرارات سريعة حكيمة في تاريخ حروب العالم كلها، كان يراقب وضع القتال المتقلب بمنتهى الدقة، فقام بحماية جيشه الضعيف المتشتت أمام العدو الذي يزيد أصحابه ب4 أضعاف. ففشل العدو في تحقيق نيته في القضاء عليهم تماما. بعد استشهاد مصعب بن عمير رضي الله عنه، أعطى النبي صلى الله عليه وسلم عليا رضي الله عنه راية جيش المسلمين، فحملها وتصدى للأعداء الذين كانوا في نشوة الانتصار، فلم يزل يضربهم، وارتفعت معنويات الجيش الإسلامي المتشتت. وقاتل علي رضي الله عنه مع جماعة صغيرة من المسلمين المجتمعين حول النبي صلى الله عليه وسلم، وشق طريق الخروج من الحصار المشركين المقاتلين. فشقت هذه الفئة القليلة الطريق بقيادة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وتقدمت إلى باقي الجيش المسلم المتشتت في ساحة القتال، والذي كانت همته منهارة بسماع خبر مقتل رسول الله صلى الله عليه وسلم. والمشركون يواصلون الهجمات المتتالية لمنع الجيش المسلم من الالتفات حول النبي صلى الله عليه وسلم ثانية. ولكن استراتيجية النبي صلى الله عليه وسلم للانسحاب كانت حكيمة وناجحة، بحيث ظل حفنة من أصحابه هؤلاء يتحركون ببطء وباستمرار إلى سفح الجبل، متكاتفين متراصين على شكل دائرة، ومتصدين بنجاح لهجمات العدو الذي بذل كل ما بوسعه لحصارهم. ولكن النبي صلى الله عليه وسلم تمكن من شق الطريق إلى الجبل بين صفوف العدو. نجد في غزوة أحد ذكر نزول النعاس، ونوع من الغيبوبة المشابهة للنوم على الصحابة المقاتلين. لقد تصرف الله سبحانه وتعالى عليهم تصرفا أنزل عليهم النعاس، وبيان ذلك كالآتي: عن الزبير بن العوام رضي الله عنه قال: لقد رأيتني مع رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم أحد حين انقلب وضع القتال، وكنا كلنا فاقدي الصواب وفزعين، فأنزل علينا نوم أو حالة شبيهة بالنعاس، فما منا أحد إلا وذقنه في صدره، أي انخفضت رؤوسنا نحو الصدور من شدة النوم والغيبوبة. فوالله إني لا أسمع كالحلم قول معطب بن قشير: لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هنا. علما أن معطب بن قشير كان صحابيا أنصاريا شهد بيعة العقبة وبدرا وأحدا، وحفظتها لما سمعتها هكذا في حالة من النعاس، فأنزل الله تعالى في ذلك: ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم
يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله. عن كعب بن عمرو الأنصاري رضي الله عنه قال: لقد رأيتني يوم أحد في 14 رجلا من قومي إلى جنب رسول الله صلى الله عليه وسلم، وقد أصابنا النعاس أمنة منه تعالى، أي كان نعاسا مريحا جدا، ومع أننا كنا في حالة الحرب إلا أن هذا النعاس نزل علينا وهيأ لنا راحة وسكينة، فما منا رجل إلا يغط غطيطا كصوت الكير، أي كان صوت الغطيط يخرج من صدورهم بسبب النوم. يقول: ولقد رأيت سيف بشر بن براء بن معرور سقط من يده وما يشعر به، مع أن المشركين كانوا يتقدمون إلينا مهاجمين. ويقول الخليفة الرابع رحمه الله في تفسير هذه الآية القرآنية: على أي حال يمكن أن يكون شعور كعب بسقوط السيف من يد بشر بسبب غلبة النعاس، ولكنه حتى في هذه الحالة كانوا ممسكين أسلحتهم بقوة، بحيث إن أوشك السلاح على الانقلاب من يدهم شعروا بهزة وانتبهوا. على أي حال هناك تأويلات شتى لكلمة أمنة نعاسا، ملخصها أن الله تعالى أنزل عليكم بعد الغم سكينة يمكن أن يعبر عنها بنوم أو بنعاس يشعر بالسكينة والسلام، أو أن الله تعالى آتاكم من الأمن ما تأثيره شبيه بالنوم أو مشمول فيه النوم. ويسمى النعاس الغفوة بإحناء الرأس مؤقتا أيضا، لكن معنى النعاس هنا ليس هذا النوع من النعاس، وإنما هو الحالة التي تكون بين اليقظة والنوم. قبل النوم هناك مرحلة وسطى تجد فيها جميع الأعصاب سكينة، وهي سكينة عميقة، فإذا استمرت هذه السكينة فإنها تتحول إلى النوم. في مثل هذه الحالة إذا كان الشخص ماشيا فإنه لن يسقط، قبل أن يسقط يصاب بهزة ويعرف الحالة التي كان فيها، ولكن إذا جاءه النوم فهو لا يستطيع السيطرة على أعصابه وأعضائه ويسقط. باختصار، من الممكن أن يكون بشر بن براء قد نام نوما عميقا في هذه الحالة، ولكنه كان في سكينة حتى في أثناء الحرب. وإذا قبلنا صحة هذا القول فيمكن أن نقول أن يديه تراختا قليلا فسقط السيف، لكن هذه الحالة تجعل الإنسان يشعر على الفور بأنه يدخل في نوم عميق ثم يستيقظ بهزة، فيقول الله تعالى: إنا أعطيناك سكينة تشبه النوم، ولكنها لم تكن عميقة مثل النوم بحيث تفقدون السيطرة على أعضائكم، كانت تعطيكم سكينة ولكنها كانت تجعلكم معطلين. كذلك ورد في صحيح البخاري عن أبي طلحة رضي الله عنه قال: كنت في من تغشاه النعاس يوم أحد، هذا هو النعاس الذي مر ذكره، حتى سقط سيفي من يدي مرارا، يسقط وأخذه ويسقط فأخذه. فهذا الحديث يخبر أنها لم تكن حالة من النوم الذي تسقط فيها الأشياء من الأيدي ويسقط المرء نفسه ويمشي، بل كانت سكينة وكنا مسيطرين على أعضائنا إلى حد ما، بحيث كان السيف يكاد يسقط ثم نأخذه. أعني أنه لم يكن شيئا من النعاس الذي أتى فجأة، بل كانت حالة استمرت معهم لبعض الوقت. ورد في سنن الترمذي كتاب التفسير عن أبي طلحة رضي الله عنه قال: رفعت رأسي يوم أحد فجعلت أنظر وما منهم يومئذ أحد إلا يمد تحت حجفته من النعاس. بسبب السهر أو التعب كان هؤلاء الصحابة في حالة سيئة للغاية، وفي مثل هذه الحالة كانوا يحصلون على حالة السكينة هذه من الله تعالى.
يقول: كان هذا مشهدا عاما، ولم تكن حالة طرأت صدفة على مجاهد متعب، بل هي كأن شيئا نزل من السماء فجأة على جميع المجاهدين الذين كانوا يواجهون العدو في المعركة مع سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، وغطاهم. كانوا في تلك اللحظة في حاجة ماسة إلى ذلك الشيء، وإلى السكينة، وإلى إنعاش أعصابهم، ولم يكن ذلك وقت النوم. وعندما يكون الإنسان متعبا تقع عليه مثل هذه الحالة. ومع ذلك فإن دخول القوم جميعهم في حالة من النوم هذه فجأة في أثناء القتال المستمر والخطر الشديد من العدو إنما هو معجزة، وليس حادثا عشوائيا. يحدث ذلك لبعض الناس، ولكنه ليس صدفة، بل هو معجزة وحالة خاصة من السكينة منحها لهم الله تعالى في ذلك الوقت. وروى عبد الرزاق عن الزهري قال: ضرب وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم أحد 70 ضربة بالسيف، وقاه الله سبحانه وتعالى شرها كلها. قال الحافظ ابن الحجر العسقلاني: ويحتمل أنه أراد بال70 حقيقتها أو المبالغة في الكثرة. قال المسيح الموعود عليه السلام: كان أقرب الصحابة من النبي صلى الله عليه وسلم في ساحة المعركة يعد أشجعهم، إذ كان صلى الله عليه وسلم في أخطر موطن فيها. سبحان الله، ما عظم شأن النبي صلى الله عليه وسلم. انظروا كيف كانت السيوف تقع عليه باستمرار في غزوة أحد، وكان الوطيس قد حمي بحيث لم يستطع الصحابة الصمود، ولكن رجل الأزمة هذا صلى الله عليه وسلم ظل يقاتل العدو صامدا غير زائل من مكانه. لم يكن للصحابة فيما فعلوا ذنب، وقد عفى الله عنهم، وإنما كان السر والحكمة في ذلك أن تنكشف شجاعة النبي صلى الله عليه وسلم. وفي مناسبة كانت سيوف تقع الواحد تلو الآخر، ومع ذلك ظل ينادي بصوت عال: إن محمد رسول الله. يقال إنه أصيب في جبينه 70 إصابة، ولكنها كانت جروحا خفيفة. هذا هو الخلق العظيم. ثم وردت رواية وقوع النبي صلى الله عليه وسلم في حفرة، حيث كان أبو عامر الفاسق قد حفر حفرا في ميدان أحد ليقع فيها المسلمون وهم لا يعلمون ويتكبدوا الخسائر. فوقع النبي صلى الله عليه وسلم في حفرة أمامه على حين غرة، فأغمي عليه وجحشت ركبته، فأخذ علي رضي الله عنه بيد رسول الله صلى الله عليه وسلم واحتضنه طلحة حتى قام. وكان سبب سقوط النبي صلى الله عليه وسلم هو الشقي، لأنه هاجم النبي صلى الله عليه وسلم وطعنه بالسيف، ووقع السيف على رقبته، ولم يصنع سيف ابن قمية شيئا إلا وهن الضرب بثقل السيف، ومكث يجد وهن الضرب على عاتقه شهرا أو أكثر من شهر، ورماه بالحجر حتى وقع حجر لشقه. ومن جهة أخرى رمى عتبة بن أبي وقاص أخو سعد بن أبي وقاص رسول الله صلى الله عليه وسلم بحجر أصاب وجهه فكسر رباعيته اليمنى السفلى، وهي السن التي بين الثنية والناب، وجرح شفته السفلى. قال الإمام ابن حجر العسقلاني: والمراد بكسر رباعية أنها كسرت فذهب منها فلقة ولم تقلع من أصلها. لما علم سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه أن أخاه هو الذي هاجم النبي صلى الله عليه وسلم، دخل في الجيش في أثره للانتقام. قال سعد بن أبي وقاص: والله ما حرصت على قتل رجل قط حرصي على قتل عتبة، ولكن عتبة خدعه وفره. فعاد سعد للبحث عنه مرة أخرى، ولكنه كان يستسلم في كل مرة. وحين أراد سعد البحث عنه للمرة الثالثة
قال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: لعلك باخع نفسك. ويروي سعد: فتوقفت بسبب نحي النبي صلى الله عليه وسلم. دعا رسول الله صلى الله عليه وسلم على عتبة بن أبي وقاص فقال: اللهم لا يحول عليه الحول حتى يموت كافرا. فاستجاب الله تعالى دعاه بحيث قتل حاتب ابن أبي بلتع رضي الله عنه عتبة في اليوم نفسه. وقال حاتب بن أبي بلتع رضي الله عنه: لما رأيت ما فعل عتبة برسول الله صلى الله عليه وسلم قلت للنبي صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، من فعل بك؟ قال عتبة بن أبي وقاص. قلت: أين توجه؟ فأشار إلى حيث توجه، فمضيت حتى ظفرت به فضربته بالسيف فطرحت رأسه، فأخذت رأسه وفرسه وجئت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. فلما علم النبي صلى الله عليه وسلم بذلك دعا لي فقال: رضي الله عنك مرتين. وفي هذا الهجوم كسر الخوذ الذي كان على رأس رسول صلى الله عليه وسلم، كما أصيب وجهه المبارك في هجمات العدو المستمرة وتمزق جلده. وشج رسول الله صلى الله عليه وسلم في جبهته عبد الله ابن شهاب الذي أسلم فيما بعد. وهذا التفصيل مستمر سأتناوله لاحقا بإذن الله تعالى. وفي هذا الوقت أود أن أذكر بعض المرحومين أيضا. أولهم السيد أبو حلمي محمد عكاشة من فلسطين. كتب عنه السيد شريف عودي أنه قبل أيام قليلة استشهد أخونا الأحمدي محمد عكاشة من منطقة غزة بطريقة بشعة جدا، وعثر على جثته على مسافة من منزله. إنا لله وإنا إليه راجعون. وكان الفقيد أحمديا مخلصا يبلغ من عمر 75 عاما. رحل من قريته الأصلية واستقر في مخيم للاجئين في جباليا بغزة، وله 7 أبناء و5 بنات و33 حفيدا. قال حفيده: انقطع الاتصال به لعدة أسابيع، وعندما تم الاتفاق على وقف إطلاق النار ذهبت للبحث عنه فلم أجده في بيته، ثم وجدت جثمانه بين الجثث الملقاة مقتولا برصاصة في رأسه على بعد 100 متر من منزله. يقول السيد ياسر شاهين أخ أحمدي من غزة: قبل 10 سنوات تقريبا ركب المرحوم صحا وطلب مني مساعدته في العثور على قناة MTA العربية، وفي تلك المناسبة تعرفت على الأحمدية عن طريقه، وبعد فترة أخذ بتعريفي على الجماعة الإسلامية الأحمدية وأرسل لي بعض الكتب، واستمر النقاش بيني وبينه لفترة. بعد ذلك صليت صلاة الاستخارة ولله الحمد بايعت أنا وزوجتي. كانت سعادة السيد محمد عكاشة لا توصف ببيعتي. منذ ذلك الحين بدأت العلاقة تشتد بيني وبينه. كان يجلس لساعات يشرح لي تفسير بعض آيات القرآن ويقرأ مقتبسات من التفسير الكبير، ويفهمني بعض القضايا مثل الناسخ والمنسوخ وغيرها. كان أسلوب طرحه رائعا جدا. كان يعكف على تأليف كتاب منذ فترة، وأخذ يدعوني لقراءة كتابه وتدقيقه، وفي كل مرة كنا نتناقش حول بعض الأمور. كان رحمه الله يخطط لبناء بيت أكبر وإنشاء مكتبة فيه لطباعة كتب الجماعة الإسلامية الأحمدية، ولكن جميع جهودي اصطدمت بالمشاكل مع عائلته، إذ كان مضطهدا من عائلته. تعرفت من خلاله على أفراد الجماعة في غزة، وحضرنا معا بعض اللقاءات، وكنا نلتقي كثيرا مع أفراد الجماعة في مخزن بيته. لم يستطع مغادرة بيته في الفترة الأخيرة لأن حالته الصحية لم تكن جيدة، وكان تقريبا معاقا يتحرك بصعوبة بالغة وسمعه خفيف جدا. يقول أخ أحمدي آخر اسمه عود كفارنا من غزة: كان المرحوم رجلا طويلا نحيفا ذا لحية بيضاء، علامات الصلاح والتقوى تلامسها من أول الحديث معه. كان رجلا يداوم على الأذكار وقراءة كتب الجماعة. كانت إحدى أمنياته أن يقام مسجد للجماعة بجوار منزله. وبعد حرب عام 2014 ألف مقالا بخط يده كتب فيه أنه سيأتي يوم تقصف فيه القبور وتنثر أحجارها، وهذا ما حدث بالفعل.
رغم قساوة الظروف التي كان يعيشها الأخ محمد عكاشة، إلا أن الابتسامة لم تفارق محياه، وظل يبتسم في وجه من حضر إليه. كان رمزا للعطاء، وكان لي أنه يريد أن يتبرع بجزء من أرضه ليقام عليه المنزل. كانت نظراته محدقة. ذكي، يفهم ويقرأ أفكار من يحاوره ويقف أمامه. يقول الدكتور يوسف: كان الأخ أبو حلمي عكاشة من المبايعين الصادقين المخلصين للجماعة. كان أحمدي للفهم والأفكار والمعاملة سلفا، لذا حين تعرف إلى الأحمدية بايع فورا. منذ أول بيعته بدأ يدخل في نقاشات وحوارات مع المشايخ ورجال الدين، حتى مع محيطه وعائلته، مما سبب له كثيرا من المتاعب والمقاطعة حتى من أقرب الناس إليه. وكان رغم مرضه في أواخر عمره شبه مشلول ويستخدم العكاكيز للحركة، لكنه كان دائم الحضور، بل من أوائل الحاضرين لأي جلسة أو تجمع للجماعة رغم المشقة التي يعانيها عند حضوره. وكان من أوائل المتبرعين رغم ضيق ذات اليد. وكان يحلم دائما ويتمنى أن تكون الجماعة وفكرها هو السائد هنا وفي العالم، ويراها السبيل الوحيد لحل جميع مشاكل البشرية. كان يريد أن يتبرع ببيته وكذلك قطع أرض لبناء مسجد ومركز للجماعة، ولكن رفع الله درجات المرحوم وأورث أولاده حسناته، ووفقهم وأقاربهم لفهم الأحمدية أي الإسلام الحقيقي ليعيشوا الأمن والسلام. ودعوا الله تعالى أن يجعل الأمن يستطب في مناطقهم ويكف أيدي الظالمين ويقضي على الظالم. هذا وإن إسرائيل تفتح الآن جبهة ضد حركة حزب الله أيضا على حدود لبنان، الأمر الذي سيؤدي إلى تدهور الظروف أكثر. كذلك فتحت أمريكا وبريطانيا جبهة ضد قبائل الحوثي، فمن شأن كل هذه الأمور أن تؤدي إلى توسيع رقعة الحرب. هناك الكثير من الكتاب الذين كتبوا ويكتبون أن بوادر الحرب العالمية باتت بادية جدا. إذن هناك حاجة ماسة للأدعية ليهب الله تعالى البشرية العقل والفطنة. والذكر الثاني هو للمرحومة أمة النصير ظفر، زوجة داعية الجماعة في ألمانيا السيد حيدر علي ظفر، وقد توفيت قبل بضعة أيام. إنا لله وإنا إليه راجعون. تركت وراءها زوجها وابنين وابنة. كان جدها من الأمة السيد شودري أمين الله رضي الله عنه صحابيا للمسيح الموعود عليه السلام. يقول السيد حيدر علي ظفر: عملت داعية في أماكن مختلفة، فعاشت زوجتي وحدها بعيدا عني إلى 12 عاما تقريبا، ولكن لم تشكو قط. ذات مرة تطرق الحديث إلى موضوع معين، وكانت المرحومة منزعجة بعض الشيء، فقلت لها: لماذا لم تخبريني؟ قالت: لأنك كنت في ميدان العمل فلم أخبرك كي لا أزعجك. لقد خدمت المرحومة رئيسة للجنة إماء الله في منطقة بيت السبوح في فرانكفورت بفضل الله تعالى. كانت ملتزمة بالصلاة والصوم وصلاة التهجد وتلاوة القرآن الكريم. كانت تتصدق وتدفع تبرعات في وقتها، غفر الله لها ورحمها. والذكر التالي هو للمرحومة نسيم أختر زوجة الله السيدة حبيب الله كالو من قرية غتياليا في باكستان، وقد توفيت قبل بضعة أيام. إنا لله وإنا إليه راجعون. كانت مشتركة في نظام الوصية ودفعت تبرع الوصية على الممتلكات في حياتها، وتركت وراءها زوجها و6 أبناء وابنتين. ماتت إحدى بناتها في حياتها، فربت أولادها بكل حب ودبرت لتعليمهم. 4 من أبنائها واقفون حياتهم، وأحدهم اسمه السيد نويد عادل، يعمل داعية مسؤولا في ليبيريا، ولكونه في ميدان العمل لم يستطع الاشتراك في جنازة المرحومة. يقول السيد نويد عادل: دخلت عائلتنا الأحمدية بواسطة والد المرحومة السيد مولا بخش الذي بايع في عهد الخليفة الثاني رضي الله عنه. كانت المرحومة على قدر لا بأس به من المعلوم الدينية. كانت الزائرات يسألنها أحيانا عن مستوى ثقافتها الدنيوية، علما أن ثقافتها الدنيوية كانت بسيطة جدا، وكانت كثيرا ما تقول عن شغفها في العلوم الدينية بأنها حازت عليها بسبب والدها، لأنه كلما سمع درسا أو ما شابهه في المسجد كان يناقشه مع الأولاد في البيت.
أقول إن للآباء تأثيرا كبيرا إذا ناقشوا الأمور الدينية في البيوت. يتابع الراوي قائلا: كانت تحب نظام الخلافة كثيرا، كانت شجاعة وغيورة جدا من أجل الدين، لا تتحمل أن تسمع شيئا ضد الجماعة والمسيح الموعود عليه السلام. كانت ملتزمة بصلوات وصلاة التهجد، وتعتكف أيضا في شهر رمضان إلا في السنوات الأخيرة من حياتها، وكانت تقرأ القرآن الكريم كله في 3 أو 4 أيام في رمضان، وكانت تصلي على النبي صلى الله عليه وسلم وتذكر الله تعالى كثيرا. ذات مرة انكسرت رجلها نتيجة سقوطها فجأة، وذهب إليها الأخ الصغير للراوي نويد عادل الذي كان موجودا في باكستان، وكان سيعود إلى ميدان العمل في اليوم الذي سقطت أمه، ولكنها قالت له: عليك أن تسافر لأداء مسؤولياتك. ثم استدعت سهرها من قرية قريبة وذهبت إلى المستشفى معه، وقالت لابنها: إن مسؤوليتك تقتضي منك أن تسافر فورا لخدمة الدين. يقول السيد نويد عادل: عندما ذهبت إلى باكستان لقضاء العطلة بعد قضاء 7 سنين في ميدان العمل، نصحتني عند اللقاء قائلة: الموت والحياة في يد الله، ولا يدري أحد متى يمكن أن يموت، فإذا حدث ذلك يجب أن لا تأتي إلى هنا تاركا عملك، بل يجب أن تبقى هناك. علما أن السيد نويد عادل كان في ميدان الخدمة فلم يتمكن من الاشتراك في مراسم جنازتها ودفنها. الذكر التالي هو للمرحومة مباركة بيغم زوجة السيد رشيد أحمد ضمير من منطقة بشير آباد في سند، التي توفيت قبل بضعة أيام. إن لله وإنا إليه راجعون. دخلت عائلتها الأحمدية بواسطة والدها السيد بهاء الحق الذي بايع في عام 1948 على يد الخليفة الثاني رضي الله عنه. كانت المرحومة تتحلى بصفات حميدة كثيرة، وملتزمة بصلوات الخمس وصلاة التهجد، وكانت تقوم بخدمات عفيفة للجماعة، وكانت امرأة صالحة وتقية جدا، وخدمت الجماعة بمناصب مختلفة بما فيها رئيسة للجنة إماء الله، وقضت حياتها كلها تقريبا في خدمة الجماعة. علمت مئات الأولاد والبنات القرآن الكريم، كانت شديدة الاهتمام بالحجاب وتنصح به الفتيات أيضا، كانت سباقة في مجال خدمة الخلق وتهتم بالفقراء والأرامل كثيرا، وقد ساعدت فتيات يتيمات أعداء بشأن زواجهن، كما علمت كثيرات منهن مهنة الخياطة والتطريز. كانت تصل إلى المسجد كل يوم الجمعة قبل الموعد بساعتين، وتنظف بنفسها منطقة المسجد الخاصة بالنساء، ثم تصلي النوافل. كانت أمينة جدا، فقد أودعت عندها الكثيرات من النساء حلاهن ونقودهن أمانة نظرا إلى شدة أمانتها. لم تخاصم أحدا ولم تقم بالقسوة والإساءة إلى أحد. كانت تتحلى بأخلاق فاضلة ومشتركة إلى نظام الوصية بفضل الله تعالى. عندما اشتركت في نظام الوصية حثت عليه بناتها أيضا. تركت وراءها زوجا وابنا و5 بنات. كانت حماة السيدة سعادة أحمد داعية الجماعة ومدير المطبعة رقيم في سيراليون، والسيد سعادة أحمد داعية الجماعة في بوركينا فاسو. ولما كانت بنتيها هاتين متزوجتين من الداعيتين اللذين يخدمان خارج باكستان، فما كانتا بجانب أمهما في لحظاتها الأخيرة، ولم تستطيع الاشتراك في مراسم جنازتها ودفنها. تقول ابنتها السيدة آصفة: أنا أخدم الجماعة في سيراليون مع زوجي السيد عثمان أحمد، لذا لم أتمكن من الحضور في جنازة والدتي ومراسم دفنها. كذلك إن أختي الصغيرة السيدة مريم بشرى أيضا لم تتمكن من الاشتراك فيها لكونها في بوركينا فاسو. ندعو الله تعالى أن يلهمهما جميل الصبر والسلوان، ويغفر للمرحومة ويرحمها ويحقق أدعيتها في حق أولادها، آمين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره
ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر